بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. النهاردة إن شاء الله هنقدم بفتيك ومكرونة وبطاطس محمرة وسلطة خضار. أول حاجة هنجيب نص كيلو بانيه وهنبشر عليه بصلاية وهننزل عليه بملح وبهارات فراخ وفلفل أسمر زي ما انتوا شايفين كده اهو، ملح وفلفل أسمر وبهارات. وهنحط عليه شوية خل علشان يخلي اللحمة لينة وطرية وسهلة، وهنقلبهم في بعض كويس زي ما انتوا شايفين. وبعد كده ان شاء الله هنحط عليهم، بعد ما نقلبهم كويس وكله يتشرب من بعض ويتغلغل زي ما انتوا شايفين كده، هننزل عليهم بحبة لبن. لو ما عندكيش لبن يبقى كوباية زبادي، بس انا بحب احط لبن علشان هو اللي متاح عندي دلوقتي، لكن لو في زبادي بيبقى طبعا احسن. وبس هما الاتنين زي بعض. بقلب شوية اللبن مع اللحمة عشان تديها طراوة ونكهة كويسة، ودي تكة من عندي أنا، واحب اعرفكم ان اللبن بيديها طراوة. هنعمل مكرونة، هنحط مية وتغلي وننزل عليها بمعلقة ملح وحبة زيت زي ما انتوا شايفين كده. وبعد كده المقدار المكرونة اللي انتوا بتحبوه، قلم عقل سباكيتي زي ما انتوا عايزين. انا عن نفسي عيالي بيحبوا عقل صغيرة، فنزلت بكيس عقل صغير زي ما انتوا شايفين كده، وقلبتها لحد ما غليت واستوت. وبعد كده اهو غليت واستوت، هنبدأ بعد كده ايه، نقلبها في مصفى ونركنها على جنب. ادو انتوا شايفين. احب اقول لكم ان انتوا تحطوا لي لايك وشير وسبسكرايب علشان القناة تكبر بيكم ومعاكم، وربنا يخليكم ليا. هنجيب هنا بضاية وهنحط عليها شوية لبن عشان نعمل ايه الفراخ البانيه. انا عن نفسي عندي بهارات، وعندي هحط عليها شوية فلفل اسمر على البضاية، وهنحط عليها شوية لبن. انا بحب كمان احط على البيض لبن، ودي تكة من عندي بتديها طعم حلو قوي وبتخليها تشرب وتتغلغل، وكمان اللبن كويس ومفيد للاولاد. اهو حطينا عليها شوية لبن وايه، وهنضربهم كلهم مع بعض. انا بحب اجيب فيجيتار سايب وفيجيتار عادي، بس ولادي كانوا طالبينه حراق اهو زي ما انتوا شايفين. وجبت ستريبس، حطيت كله على بعضه في العلبة اهو زي ما انتوا شايفين كده. ضربنا البيض كويس جدا في اللبن في الملح في الفلفل الاسمر، وهننزل بعد كده نحطه عليه اللي هو ايه البانيه. هجيب علبة وهحط فيها بهارات وبقسماط زي ما انتوا شايفين كده، وهنحط عليها ستريبس. في العلبة اصلا كان بقسماط، وحطيت عليها فيجيتار حار وحطيت عليها ستريبس. حطيت اهو البيض في حتة بانيه وهنقلبها فيها، وبعدين هنقلب الخليط ده مع بعضه اللي هو عبارة عن ستريبس، وعبارة عن فيجيتار حامي، وعبارة عن بقسماط. ولو عايزين تحطوا عليه دقيق براحتكم. انا كمان بحط له حبة بيكنج باودر علشان تخلي الفراخ هشة وطرية، ودي برضو ايه لو انتوا حبيتوا، بس انا بحبها كده بتديها قوام وبتخلي القطعة تتخن وبتبقى جميلة وبتتشرب ايه البقسماط على طول، وبتبقى طرية من جوه وبتبقى ناشفة ومقرمشة من بره زي ما انتوا شايفين اهو. بتبلها في البيض، وبعدين بنزل بديها في البقسماط وبتك عليها كويس. وبعد ما بنخلص الكمية كلها بروح احطها في التلاجة ساعة. النهاردة قالوا لي ولادي عايزين المكرونة حاجة مختلفة، فحطيت لهم بصلاية وواحد بس من التوم، فص توم. قلت ايه علشان يقوي مناعتهم وتبقى كويسة، وتدي برضو للمكرونة ريحة وطعم مختلف. انا كل مرة بعملها بصلصة عادية وملح وفلفل اسمر وحبة زيت وحتة سمنة، لكن المرة دي قلت ايه اعمل لها بصلاية وفص توم واحد ونقليه في حبة زيت وحتة سمنة وايه، وبعد كده ننزل بالطماطم اللي احنا مسبكينها زي ما انتوا شايفين اهو. حطينا البصلاية على فص الثوم وبنقلبهم لحد ما يبقى لونهم ذهبي، وبعد كده هنحط عليهم
الطماطم اللي احنا مسبكينها قبل كده. زي ما انا بقول لكم الايام دي الطماطم رخيصه ونفرزها كلنا. حطيت شويه ملح وشويه فلفل اسمر علشان الطعم وعلشان يبقى مذاقها كويس. لو انتوا عايزين تحطوا، وحطيت حبة كزبرة. كزبرة حلوة جدا جدا ومفيدة للقلب وعضلات القلب. واحنا كمان الايام دي في كورونا، ربنا يكفينا شرها ويبعد عننا اي حاجة وحشة. لازم كلنا نحاول ان احنا نشوف ايه الحاجات اللي بتقوي المناعة ونبدأ ناخدها. انا عن نفسي بشرب الصبح قرفة وجنزبيل ومعلقة عسل نحل على كوباية مية سخنة، ويا اما احط 7 نقط فيتامين سي، يا اما احط نص ليمونة. وزي ما انتوا كده شايفين قلبتها كلها مع بعضها، وملح وفلفل اسمر وبصلاية وفص توم. وبعد كده كان عندي طماطم متسبكة حطيت عليها اهي زي ما انتوا شايفين، نزلت كلها كاملة. وبعد كده حطيتها لما اتسبكت خالص خالص تاني. وقوامها بقى تخين قوي علشان انا ولادي بيحبوها تبقى ناشفة. ولما اتسبكت خالص واستوت فيها البصلاية وفص الثوم وشربوا من بعض وبقى ريحتها وطعمها كويس، رحت بعد كده نازلة عليها بالمكرونة. قلبنا فيها شوية لحد ما استوت خالص والتلج فك منها، وحطيت عليها معلقة صلصة برضو عشان تبقى حمرا وتبقى طعمها حلو. وبعد كده حاولنا ان احنا نخليها تدوب مع بعضها كلها مع بعض. وبعد كده نزلنا عليها بالمكرونة زي ما انتوا شايفين. اول ما هتتشرب انا على فكرة ما بسويش المكرونة سوا كامل، انا بخليها 3/4 سوا. والسوا الاخير بحطها لما تتسخن وتتشرب، بحط المكرونة فيها بتقعد لها شوية تقوم تشرب من الصلصة وتبقى طعمها حلو ويبقى مذاقها عالي وتكمل السوا. ما تبقاش ان انا سويتها سوا كامل وبعد كده حطيتها تسخن تقوم تنهري. لا دي برضو حاجة كويسة ولازم كلنا احنا نجربها، ان انتي ما تسويش المكرونة على الاخر. زي ما انتوا شايفين كده، بص لونها جميل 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 ويجنن وياخد العقل. حطيت طاسة وفيها زيت وحطيتها على النار علشان احمر فيها بطاطس او نقلي فيها بطاطس زي ما كل واحد بيقول. انا عن نفسي بقول احمر، في ناس بتقول تقلي، برضو كل واحد زي ما هو متعود بيقول ايه. هنا هنقلي البطاطس. حطيت الزيت ولما قدح شوية، انا ما بخليهوش يقدح قوي قوي علشان ما يتأكسدش. حطيت فيها البطاطس اهي مقشراها وحط عليها شوية ملح صغيرين. لو انتوا عايزين خل براحتكم، لو انتوا عايزين بتحطوا عليها بهارات فراخ او كده عشان تديكوا زي المحلات بره، برضو دي حرية شخصية. انا ما بحبش احط عليها غير ملح وحبة خل صغيرين. وحطيتها هي تتقلى. وبعدين اول ما خلصت حطيت طاسة تانية وحطيت فيها شوية زيت وبدأنا نقلي البانيه. ان شاء الله ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. ما تنسونيش دايما بعمل لايك وشير وسبسكرايب للقناة عشان كلنا نبقى مع بعض دايما ونبقى متواجدين وربنا يخليكوا ليا. انا هو حمرت اول وش وقلبتها على الوش التاني زي ما انتوا شايفين وطلعتها اهو اول رصة. وهنبدأ نحط الرصة التانية ولحد ما خلصت الكمية كلها ووطيت عليها النار علشان كانت النار حامية قوي. ربنا يخليكوا دايما ويجعلكوا سبب ان احنا نتواجد مع بعض ونشوف بعض دايما. وشكرا. وادي شكل كده الرصة التانية، وادي لما اتحمرت، وادي الشكل النهائي، ويا ريت يحوز اعجابكم. وادي تفكيرة سهلة وبسيطة وان شاء الله تعجبكم. وعملت سلطة عبارة عن طماطم وخيار وجزر وبصل وجرجير وبقدونس، وتبقى وجبة كده كاملة وكاملة القيمة الغذائية وتعجب ولادكم أحسن من أي مكان بره. ويا ريت ما تنسونيش بلايك وشير وسبسكرايب وربنا يخليكم ليا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.